السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم يا شباب؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم مستر عبد الله عادل، والنهارده ان شاء الله حابب اقول لكم شوية نصايح من اخ كبير لاخواتي الصغيرين في ثانوية عامة. نصايح هي فرقت معايا شخصيا وفرقت مع ناس اعرفهم، ان هم يقفلوا امتحان الانجليزي سواء ثانوية عامة او ثانوية ازهرية ويجيبوا فيه 60 من 60، يجيبوا فيه الدرجة النهائية. فانا مش عايز اطول عليكم، كل اللي طالب منكم تعملوا سبسكرايب في القناه وتعملوا لايك قبل الفيديو وتعملوا كومنت حلو وتشوفوا النصائح دي وتطبقوها، لانها بجد تفرق معاكم ان شاء الله وتخليكم تقفلوا امتحان الانجليزي، لو بشرط واحد انكم تطبقوها. من غير ما اطول عليكم، يلا بينا نخش على اول نصيحه. قبل ما نبتدي الفيديو في مفاجاه مهمه جدا، سيبكم الفيديو وكملوا الفيديو لحد الاخر عشان تعرفوا. طيب خلينا نبدا باول حاجه مهمه جدا وناس كتيره جدا بتغفل عنها او مش بتغفل عنها، هم بيذاكروها كل حاجه ولكن مش بيدوها الاهتمام الكافي، الا وهي الجرامر. الجرامر يا شباب من اكتر الحاجات المهمه عندك في ثانويه عامه. طيب نعمل ايه لو انت ما اهتمتش بيها طول الفتره اللي فاتت وجيت فتره الامتحانات؟ طيب الموضوع سهل بسيط جدا، مش عايزك تعقد الموضوع وتديه اكبر من حجمه. كل اللي عليك تعمله انك تمسك الجرامرات كلها تقريبا وتحاول تفهمها. مش هقول لك بنسبه 100%، لا، انت حاول تفهم نسبه 80 70% او حتى 50%، لو مش نسبه كامله، تمام؟ ولكن النصيحه اللي جاي اقولها لك انك تحل اكبر كميه اسئله تقدر عليها على الجرامر، خصوصا على الجرامر، سواء بقى من اونلاين على موقع اونلاين، سواء من شات جي بي تي، سواء من كتب المراجعه اللي بتشتريها، سواء كتب المعاصر، سواء كتب الجيم، او ملزمه المستر بتاعك عاملها، او ملزمه على اليوتيوب. لازم تحل اكبر كميه ممكنه على اسئله الجرامر علشان تدخل الامتحان حتى وانت حاسس انك ايه، مراجع كل الجرامرات كلها في دماغك، مش بنسبه كبيره جدا، ولكن تبقى حل عليها اكبر كميه ممكنه، عشان حتى لما تخش الامتحان يبقى عدت عليك قبل كده، او الفكره بتاعت السؤال اللي في الجرامر ده عدت عليك، فانت تحس ان الموضوع سهل. عدت عليا انا فاكرها، ممكن احل شباب دلوقتي تاني عادي. طيب نخش على تاني نصيحه، وهي بالنسبه للكلمات. بالنسبه للكلمات ففي ناس كتيره جدا بتغفل عن، مثلا لما بقول لها ان هم يهتموا بالجرامر اكتر شويه، فبيهملوا جانب الكلمات تماما. يعني بيهتموا بالجرامر، بيحلوا عليها اسئله كتير جدا وبيراجعوا الجرامر والقواعد وكل حاجه، ولكن بيغفلوا عن الكلمات وبيطنشوها جدا، لدرجه انه ممكن يخش الامتحان اصلا مش حل غير جرامر. يعني هو حل جرامر ومعتمد ان هو هيحل شويه كويس شويه في الكلمات، فبيهملوا تماما الكلمات، بيهملها تماما. طيب المفروض نعمل ايه؟ المفروض بما ان الكلمات طبعا بتختلف من يونت ليونت، فاحنا المفروض نمسك كل يونت ونراجع على الكلمات بتاعتها برضو زي الجرامر بالظبط، مراجعه خفيفه على كل كلمات، لكل يونت. يعني انت عندك مثلا 12 يونت، 12 يونت، تمسك كل يونت، تحفظ الكلمات بتاعتها، وبرضو نفس الكلام من نفس المكان اللي انت هتحل فيه اسئله الجرامر تحل فيها اسئله الكلمات، علشان تبقى وفقت بين الاثنين. يعني انت ظبطت الجرامر وظبطت الكلمات. تعالوا بقى نخش على سؤال القطعه، السؤال مهم جدا اللي ناس كتيره، مش هقول ان هي مش بتحبه، لا، هي بتحبه كل حاجه، ولكن بيكسلوا يقروا القطعه، نظرا ان القطعه تبقى كبيره انا عارف، ولكن هم بيكسلوا، هم بيقرروا فوق مره واحده كده ان هم هيخشوا يحلوا الاسئله على طول ويطلعوا اللي شبه الاسئله من القطعه في الحته اللي شبه الايه، اللي شبه السؤال، ويكمل الاجابه. طبعا انا مش هقول ان دي يعني غلط، ولا هي مش غلط، ولكن هي برضو مش صح. يعني ما ينفعش ان انا اكسل خالص وما اقراش القطعه وارجع احل الاسئله وانا مش قاري القطعه. لا، ده انت المفروض تقرا القطعه قبل ما تبدا تشوف الاسئله اصلا مره ومرتين كمان، ولو تقدر تزود عن كده ثلاثه. طب ده ليه؟ ده لانك لما تيجي تحل الاسئله او تقرا الاسئله حتى، هتلاقي انك عندك خلفيه عن السؤال ده بيتكلم عن ايه، القطعه بتتكلم عن موضوع ايه، بدل ما تخش على السؤال على طول وانت مش فاهم هي بتتكلم عليه ابيض خالص وعايز تحل. لا، المفروض انك تقرا القطعه كويس جدا قبل ما تحل، عشان نسبه حلك في الاسئله دي صح تزيد بنسبه كبيره جدا، وهو سؤال مهم ولازم تهتموا بيه يعني. طيب نيجي بقى للسؤال، الترجمه. انا عارف ان الترجمه هي بتعقد ناس كتيره جدا، خصوصا في الثانويه الازهريه، لان مش زي التربيه والتعليم بيبقى عندهم الامتحان بيبقى فيه مثلا الترجمه ام سي كيو، لا، هم بيبقى عندهم الترجمه مقالي. فهو بالنسبه لهم بيعمل لهم زي ازمه كده، انا مش عارف اترجم، مش لاقي كلمات اجيبها عشان نفس الموضوع، مش عارف اجمع الكلمات. طيب نصيحتي لكم فيها ايه؟ نصيحتي لكم فيها انكم تحفظوا كلمات ليها علاقه بالثلاث حاجات دول. ايه هم الثلاث حاجات؟ اول حاجه منهم التعليم، كلمات ليها علاقه بالتعليم. دي يعني اللي بقول لكم عليها دي حاجات بتيجي من الامتحانات، مش كلام كده وخلاص. اول حاجه تحفظوا كلمات عنها كتير جدا او كلمات مشابهه ليه هي التعليم. وتاني حاجه حاجات كلمات تبقى ليها علاقه بالاقتصاد.
وتالت حاجه كلمات تبقى ليها علاقه بالسياسه. الثلاثه دول تعليم واقتصاد والسياسه، الثلاث كلمات دول انا الثلاث مواضيع دول عايزكم تحفظوا عنهم كلمات كتيره جدا، لان صدقني بنسبه 80% في الامتحان او في الامتحانات اللي احنا بنحلها سواء في الجيم او في المعاصر بتلاقي منها حاجات من المواضيع دي بتيجي منها. ولازم كمان تحفظ جمل ثابته، تحاول تحفظ جمل ثابته بتتكلم عن نصايح، عن معاملات يوميه تحس انك تستخدمها في الترجمه. ده الكلام ده اكتر بالنسبه للثانويه الازهريه. وطبعا مش تحفظ الكلام دي كلمات كده كده وخلاص من اي مكان وخلاص، لا، ما نصحش ليك برضو انك تحل من امتحانات سابقه. يعني تجيب برضو من نفس كتاب المعاصر او كتاب الجيم او اي كتاب مراجعه انت بتستخدمه وتجيبه وتحاول تشوف الترجمه بتاعته، هتلاقي ان هي متشابهه جدا من بعضها وبتتكلم عن حاجه من الثلاث حاجات دول بنسبه كبيره جدا، اللي هو ال السياسه والتعليم والاقتصاد، وبس كده. وطبعا حابب افكرك ان اكيد مش كل الكلمات تبقى عارفها، وبرده مش كل الكلمات تبقى مش عارفها. يعني طبيعي جدا ان في كلمات انت مش عارفها، ولكن على عكسهم في كلمات ثانيه انت عارفها، فده هيعوض وهيخليك خلاص تلمح كده الايه الاجابه الصح، تبقى جبتها على طول يعني ان شاء الله. اما بالنسبه لسؤال القصه فده اعتقد مفيش اسهل منه، وانتوا اكيد عارفين كده. كل اللي طالبه منك من حضرتك يعني انك تعمله وحضرتك انك تعمليه هو انكم تجيبوا ملخص من على اليوتيوب شامل للقصه دي، سواء حد تاني شرحه او سواء هو قصه كده كفيلم يعني تتفرجوا عليه وتعرفوا تفكروا بس نفسكم باحداث القصه كانت بتتكلم عن ايه والشباتر كانت بتقول ايه. وطبعا مهم جدا انكم تحلوا اسئله عامه على القصه، مش لازم تاخد كل شابتر تحل عليه اسئله، مش لازم، هو كده كده هتلاقيه متجمع الاسئله في في الكتاب اللي انت بتحل منه او بتراجع منه، هتلاقي اسئله كتيره جدا متجمعه ممكن تحل منها اسئله على القصه، بس اهم حاجه انك تحل كتير جدا عليها طبعا. والمفاجاه اللي قلت لكم عليها هو ان سبت لكم في الديسكربشن هتلاقوا عندكم لينك اسئله كامل متكامل على المنهج كله بكل الاسئله حرفيا، هتلاقوا كمان في الاجابات عشان تراجعوا وراه، وكمان لينك للقصه مهمه جدا. اللينك ده مهم جدا لفيديو طبعا على اليوتيوب، ولكن انصحكم من تجربه ناس كتيره جدا يعني وتجربتي الشخصيه، الفيديو ده ممتاز جدا انك تراجع منه القصه، حتى هو مش ممكن كمان بده لو اتفرجت على الفيديو ده كامل ممكن ما تحلش اسئله كتير جدا، ممكن تحل اسئله شويه لو اتفرجت على الفيديو ده كامل. وبس كده يا شباب، عايز بس دعواتكم وتقدروا المجهود ده بلايك بسيط جدا وكومنت، وتشتركوا في القناه عشان يوصلكم كل جديد، وتشيروا الفيديو لاصحابكم عشان كله يستفاد. وكان الله في عونكم يا رب. وبس كده يا شباب، هو ده اللي طالبه منك. انا مش عايز بس قلت لك الكلام ببساطه وبسهوله جدا، على عكس ناس كتيره جدا ممكن تشوفها ان هي مهول لك الموضوع شويه، مع ان الموضوع بسيط جدا وانت شايف نصايح بسيطه اهي والدنيا تمام. يعني امتحان الانجليزي اصلا من اسهل المواد اللي انت ممكن تقفل فيها وتجيب فيها الدرجه النهائيه، يعني ممكن تقفل فيها بكل سهوله جدا، على عكس بقيه المواد الثانيه ومش محتاج تعمل مجهود خرافي عشان تقفل، لا ده مجهود بسيط جدا. يعني الاسئله بتلاقيها في متناول كل الطلبه، بس سؤال او اثنين بس عشان يقيس مستوى فهم الطلاب التانيين، وطبعا ما يساويش كله باللي ذاكر جدا باللي ذاكر شويه باللي ذاكر نص نص، هو بيحاول ايه يختبر مدى فهم الطلاب. ولكن طبعا عاوزكم تعرفوا ان شاء الله خير، يعني كلكم باذن الله آه، هتعملوا عليكم، هتراجعوا ان شاء الله الفتره دي كويس جدا وتشدوا جامد قوي، لان خلاص مش باقي تقريبا غير 20 يوم ولا حاجه على الامتحانات، عايزكم تشتغلوا جامد قوي قوي قوي، والفتره دي هتعدي ان شاء الله. هي عارف ان هي فتره صعبه، ولكن باذن الله هتعدوا وهتعدوا منها وهتخشوا الكليات اللي نفسكم فيها، وكله يرجع يكتب لي هنا في الكومنتات. وبس كده هسيب لكم بقى لينك حل اسئله